اللهم صل على محمد وآل محمد ولا تدع لي في هذا المكان المكرم والمسجد المعظم ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مرضا إلا شفيته ولا عيبا إلا سترته ولا رزقا إلا بسطته ولا غائبا إلا جمعته ولا شملا إلا جمعته ولا غائبا إلا حفظته إلا حفظته وأدنيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولي فيها صلاح إلا قضيتها يا قاضي حوائج السائلين يا من يعلم ما في ضمير الصامتين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر الله أكبر الله أكبر أمانتي أديتها وميثاق تعاهدته لتشهد لي بالموافاة لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون الله أكبر الله أكبر الله أكبر أمانتي أديتها وميثاق تعاهدته لتشهد لي بالموافاة لا إله إلا الله وحده صدق وحده بسم الله الله ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله وحده يا بنات طلع النوفل صدق وحده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله وحده صدق وحده عبده وهزم الأحزاب وحده اللهم إني إليك فقير ومن عذابك ضعف مستجير
اللهم إني إليك فقير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صلى الله عليه باسمك الذي يمشى به على طلل الماء كما يمشى به على جثث الأرض بأعدائه. وسائلك فقيرك مسكينك عبابك. وأسألك باسمك الذي ترتب عليه الجنة. اللهم البيت بيتك والحرم حرمك والأمن أمنك. وهذا مقامك العائد بك المستجير بك من النار. فاعتقني Şeydeyim o zaman. ووالدي Eğit'e doğru geliyorum. وأهلي Tamam. وولدي وأخوتي المؤمنين. Bizimkiler burada. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا